في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نكملوا فيه لي فيديو متعلقين بالبارتي 1 ديال الميسيل. بون بالنسبه لهذا الفيديو هذا غادي نتحدثوا على واحد البروبريتي فيزيك ديال لي سكر. هنا غادي نهضروا على هاد لابارتي اللي كتعلق بلو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك كنرمزوا لها ب PNS بمعنى لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك. بالنسبه لهاد التكنيك بالنسبه لهاد البروبريتي فيزيك ديال لي سكر ديال البوفوار روتاتوار سبيسيفيك ان هاد التكنيك كتمكننا باش نيدونتيفيو لي سكر، يعني باش نعرف شنو السكر عندي في واحد السوليسيون باغ اكزومبل. هنا يعني ان هاد البوفوار روتاتوار سبيسيفيك شنو كتمكننا اش l'identification des sucres. Bon, باش نعرفوا يعني كيفاش كنيدونتيفيو لي سكر وكيفاش كتخدم وكيفاش شحال كيساوي هذا البوفوار روتاتوار بالنسبه لكل سكر، غنخدموا واحد التكنيك واللي واحد لاباراي واللي بها كيديروا الميزور ديال. بالنسبه لهاد التكنيك كيفاش كتخدم وكيفاش كتمكننا باش اننا نعرفوا البوفوار روتاتوار ديال واحد السكر، بالنسبه لهاد التكنيك تيكون هاد لاباراي فيها واحد سورس ليمينوز ياك، فوالا كيكون عندنا السورس ليمينوز ولا تنقول واحد السورس ليمينوز بمعنى واحد السورس ليمينوز اللي لا ليميير كتمشي في جميع لي ديريكسيون، فوالا كنمشي في ديريكسيون كنمشي في ديريكسيون اكسيتيرا. بون عندنا لا ليميير ديفيي في جميع لي ديريكسيون، حنا ما بغيناش هاد لاباراي فيها واحد سميتو البولاريزور كي بولاريزي لا ليميير بمعنى كيورينتي لا ليميير dans un seul direction. Bon, كيكون عندنا واحد البولاريزور سميتو البولاريزور. هذا البولاريزور ما غاديش يخلي لنا هاد لا ليميير ماشي في جميع الديريكسيون، وانما غادي يورينتي لا ليميير تمشي dans un seul direction. من بعد شنو تيكون عندنا؟ تيكون عندنا واحد تيوب اولا كتسمى بالاساس واحد سيلول داناليز، بمعنى شنو قلت لكم انا قبيله؟ قلت لكم بلي لا لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك هي كتمكننا اش باش نديرو ليدونتيفيكاسيون ديال لي سكر. بمعنى شنو؟ بمعنى الا كانت انا عندي واحد السوليسيون داكوغ، عندي واحد السوليسيون وعندي فيها لي سكر وانا ما عارفش الا تيب ديال لي سكر اللي عندي، فوالا هادشي اللي بالغوج مثلا هادو هما لي سكر، وانما انا ما عارفش شنو السكر عندي. شنو كندير؟ كناخذ هاد السوليسيون داكوغ، غناخذ هاد السوليسيون هادي بغيت نحطها بهاد شنو سميتها هادي سيلول داناليز داكوغ. هاد السيلول داناليز يعني غنرجع عندي هاد السوليسيون هنا وهنا كاين عندي هاد السوليسيون. كما قلنا قبيله قلنا بلي لا ليميير ما بقاش في جميع ديريكسيون بسبب هاد البولاريزور ولا لنا لا ليميير ماشي دون ان سول ديريكسيون داكوغ. هنا شنو غادي يوقع؟ لا ليميير غادي تدخل لنا لهاد السيلول داناليز. تري بيان، أو لا ليميير دخل لهاد السيلول داناليز. هنا كتكون عندنا لوي ديال لوبسيرفاتور، بمعنى هاد لاباري اللي كاينه مثلا في اللابوراتوار تيكون عندها واحد لو وبها باش كيشوفوا لا ليميير اللي غادي يخرج من بعد ما غيدوز لنا في هاد السوليسيون. تري بيان، هنا ملي غادي يدوز لنا لا ليميير في وسط هاد السوليسيون هادي، بمعنى لا ليميير غيدوز لنا في وسط هاد السوليسيون هادي. كاين 3 بوسيبيليتي لا ليميير ملي غادي يخرج، سوا لا ليميير 3 بوسيبيليتي شنو هما؟ بوسيبيليتي 1 هو ان لا ليميير اللي دخل بهاد الديريكسيون غادي يخرج بنفس الديريكسيون، بمعنى ما غاديش لا ليميير يشونجي الديريكسيون ديالو. البوسيبيليتي نيميرو 2 هو ان لا ليميير va être déviée à droite. D'accord? البوسيبيليتي نيميرو 3 شنو هي؟ هو ان لا ليميير يقدر يديفيا لي à gauche.
مزيان. يعني هاد لا لوميير اللي كاين دابا في هاد السيلول داناليز مالو سواء انه ملي يدوز لنا في هاد السوليسيون سواء انه يبقى كما كان هي الحاله رقم 1 هنا سواء انه يديفيا اغوش ادروات باردون هي الحاله رقم 2 سواء انه يديفيي اغوش وهي لوكا نيميرو 3. بون غادي نناقشوا جميع هذه الحالات. مثلا نناقشوا الحاله الاولى هو ان لا لوميير اللي دخل لهاد السوليسيون هاد لا لوميير اللي داز في هاد السوليسيون غادي يخرج كما دخل. بمعنى شنو؟ بمعنى ان هاد لا لوميير ما دارلناش شونجمون ديال الديريكسيون. هادشي شنو كتعني؟ بالسبب هادي نقدر نعرف شنو هو هاد السكر اللي كاين هنايا. شنو تعني؟ باش تكون واحد الفكره اللي تعرفوها هو ان باش هاد لا لوميير سوا يديفيا ادغوات سوا يديفيا اغوش خصها هاد الموليكول اللي تكون هنا هاد السكر اللي يكون هنا خصو يكون فيه دي كاربون اسيميتري او موان يكون كربون اسيميتري واحد. وديجا قلت بان كربون اسيميتري هو واحد الكربون اللي عنده 4 سبستيتيون ديفيرون par exemple OH, H, radical prime. يعني خصو واحد السكر اللي يكون عنده او موان واحد ان كربون اسيميتري. نرجعو للحاله الاولى واللي قلنا بان ما تشونجناش هاد لا لوميير اللي دخل لهاد السيلول داناليز. هاد لوبسيرفاتور شاف بان لا لوميير ما تشونجات. يعني شنو النتيجه اللي كنخرجوا بها هو ان هاد السكر اللي هنا في هاد السوليسيون ما عندوش حتى شي كربون اسيميتري. ولا رجعتو للفيلياسيون دي اوز اللي شرحنا كاين الفيلياسيون ديال لي زادوز وكاين الفيلياسيون ديال لي سيتوز. بالنسبه للفيلياسيون ديال لي سيتوز كتبدا بواحد السكر ا 3 اتوم دو كربون واللي هو سميتو الجليسيرالديهيد. تري بيان. كيفاش جليسيرالديهيد؟ بالنسبه لهاد الجليسيرالديهيد الجليسيرالديهيد هو واحد السكر ا 3 اتوم دو كربون. شوفوا معايا الجليسيرالديهيد عنده CH2 OH عنده C double liaison O عنده CH2 OH. يعني شنو؟ يعني ان سميتو سي لا glycéraldéhyde. D'accord? Maintenant, pardon. سميتو dihydroxy acétone. dihydroxy acétone. بون هاد السكر اللي كنهضر عليه سميتو ديهيدروكسي اسيتون اللي هو اول سكر اللي كتبدا به الفيلياسيون ديال لي سيتوز. تري بيان. لاحظوا معايا هاد السكر هدايا واش فيه شي كربون اسيميتري؟ نو. باش يكون فيه كربون اسيميتري خصو يكون فيه يعني واحد الكربون اللي عنده 4 سبستيتيون ديفيرون. هنا شنو تنجبر؟ هذا ماشي كربون اسيميتري. علاش؟ لحقاش عنده جوج ديال الليزون مع الاش هاي سي اش 2. سي اش 2 كتعني عنده ليزون مع اش وليزون مع اش وليزون مع او اش. ها هو عنده جوج ديال الروابط مختلفين بحال هنايا. هنا تنجبر عنده ليزون مع هذا الراديكال ولكن هنا داير دوبل ليزون مع الاكسجين. يعني حتى الكربون ماشي اسيميتري. وحتى هذا نفس الحاله. يعني ان ديهيدروكسي اسيتون هو واحد الكربون اللي هو كيتسمى شنو؟ نون اسيميتريك. ما عندوش شي كربون اسيميتريك. صافي؟ يعني كيتسمى اكيرال. اكيرال بمعنى ما عنده حتى شي كربون اسيميتريك. تري بيان. يعني الا خرجت لي لا لوميير بحال هكا ولا لوميير ما ديفيا حتى شي ديريكسيون تنقول بان السكر اللي كاين هنايا اللي هو سميتو مثلا ديهيدروكسي اسيتون. داكوغ. غادي نناقشوا الحاله الثانيه وغنناقشوا الحاله الثالثه دابا ان شاء الله. من بعد ما ناقشنا فوقاش تيقدر يخرج لنا هاد لا لوميير في نفس الديريكسيون دابا غادي نناقشوا الحاله الثانيه وغنناقشوا الحاله الثالثه. بون
بالنسبه للحاله الثانيه شنو عندنا الحاله الثانيه؟ هنا كنشوفوا بان لا لينيير va être déviée à droite بمعنى هنا هاد لا لينيير مشى في هاد الديريكسيون يعني الا مشى à droite كنقولوا بان عندنا واحد البوفوار روتاتوار سبيسيفيك اللي هو بوزيتيف الا مشى لنا à gauche يكون واحد البوفوار روتاتوار سبيسيفيك اللي هو نيجاتيف يعني البوفوار روتاتوار سبيسيفيك يخرج لنا واحد العدد بالدوغري مثلا كنقولوا بلس 35 دوغري او لا موان 35 دوغري الا ديفيا à droite نقولوا بلس مثلا 35 الا ديفيا à gauche نقولوا موان 35 بون غادي نشوفوا الحاله الثانيه قلنا هو لو كان ديفياسيون ديال لا لينيير فيغ لا دروات هنا شنو تنقولوا بان البوفوار روتاتوار سبيسيفيك راه بوزيتيف وباش اصلا يديفيا سوا ا دروات سوا ا غوش خاص هاد السكر اللي كاين هنا يكون عنده دي كربون اسيميتري وداك البوفوار روتاتوار اللي غيخرج حقاش ديك الماشين كتخرج لنا واحد القيمه وبداك القيمه كنعرفوا داك السكر مثلا نعطيكم باغ اكزومبل مثلا نعرف انا مثلا الديغليكوز كيساوي مثلا بلس 52.5 مثال الا خرجت لي انا بلس 52.5 دوغري كنعرفوا راه الديغليكوز مثلا الا خرجت لي مثلا موان مثلا 60 فيرغول شي حاجه مثلا نعرفوا هو الفريكتوز يعني ان هاد لي فالور كيكون حنايا في واحد مثلا عارفين حنايا ملي كتخرج هاد الفالور كنعرفوا شنو السكر بون نرجعوا هذا البوفوار روتاتوار سبيسيفيك بالنسبه الى الديفيانا لا لينيير هنا كيديفيانا باش بواحد لونغ ديال الديفياسيون كتسمى الفا بمعنى سواء ديفيا ا غوش سواء ا دروات هاد الماشين كتخرج لنا الفا شحال كتساوي هو داك العدد اللي قلت لكم كيكون بالدوغري الا كان ديفياسيون ا دروات كنقولوا ديكسترو جير الا كانت ديفيات ا غوش تتسمى ليفوجير فوالا ليفوجير شنو كنقصدو بديكستروجير شنو كنقصدو ليفوجير جير كتعني هي ديفيي جير كتعني هي ديفيي وديكسترو كتعني هي ادروات حتى هنا جير كتعني هي ديفيي ليفو كتعني هي اغوش تري بيان هنا اللي خصكم تعرفوا هو ان نرجعوا للبيت القصيد هو ان هاد البوفوار روتاتوار سبيسيفيك كما قلنا ديجا يعني هي واحد التكنيك اللي كتمكننا باش نيدونتيفيو لي سكر وهنا ما خصكمش تطيحوا في واحد الخطا هو ان هاد التكنيك هاد البوفوار روتاتوار سبيسيفيك راه ما عنده حتى شي علاقه باش يحدد لي واش سيري دي او لا سيري ال سيري دي و سيري ال كما قلنا شحال هادي تنحدوها بالالكول سكوندير الا كان الالكول سكوندير ديال واحد السكر ا دروات كنقولوا سيري دي الا كان الالكول سكوندير ديال واحد السكر ا غوش تنقولوا سيري ال البوفوار روتاتوار سبيسيفيك ديال واحد سبستانس سكري ديال واحد السكر هو بالاساس البوفوار روتاتوار سبيسيفيك كتمكننا باش نيدونتيفيو دي سكر في واحد السوليسيون انطلاقا من هاد لونغ ديال ديفياسيون الفا انطلاقا من ديك الفالور ديال ديك اللونغ ديال ديفياسيون الفا يعني ديك الرقم اللي غادي يخرج هو اللي تيانديكي شمن سكر كاين في هاد السوليسيون بون جينيرالمون هذه هي البوفوار روتاتوار سبيسيفيك ان شاء الله غادي نديرو دي فيديو وحدين اخرين اللي ان شاء الله غيكونوا في هذا السيمين ان شاء الله اللي غندويو فيهم على لي بروبريتي شيميك ديال لي اوز وكاين بزاف ديال لي بروبريتي شيميك وعاد من بعد غادي ندوزو نهضروا على لي اوزيد يعني كيفاش كتفرح الليزون اوزيديك اكسيتيرا ما تنساوش تابونا في لاشين اللي مازال ما تابوناش وان شاء الله غادي نشرحوا الموديل ديال لا بيوشيمي ستركتورال كومبلي اي ميرسي بوكو